اللي مدوها لي انا والديا جربها نمدها لولادي. نعم ونشكر كثير رابح زياني بيان سور اللي والمدام يحيى pour la complicité ou pour la vidéo. J'espère que ça t'a fait plaisir. غون سوربريز. تفضل. بصح حنا الجينيراسيون تاع عنتر زياني بالحاج الشيء ولا يعني كانت تترجم في عينهم على الميدان في ذاك الوقت سي فري صارت بوليميك دروك راهي صارت بوليميك تاع راح نقولوا عليها. نعم راح نقولوا عليها. مي وقت عنتر جامي كان يتجرأ واحد باش يقول صح. عليهم باش كونترير كانوا هما بالك ردونا متضامنين ردونا الزيد كانت عندهم روح فوالا الروح هذيك عطاوها لنا الروح الوطنيه زادونا نعم. زادتنا في الاخر. بس حتى في وقتنا كونت يافي ان مونك دو ريزولتا كانت اسهل حاجه الهربه باش ما تشوفش لي ديفو تاعك في الخدمه الشيء اللي ناقصك تهرب الحاجه السهله فوالا سهله باش يعني المسؤوليه تاع كل واحد تتنحى. اسهل حاجه تقول لوكو بروفيسيونيل. فوتبول مش اذا ربحت لازم تاناليزي واذا خسرت لازم دير الاناليز اوسي. وحتى درك انا ما نظنش باللي كاين حتى مشكل بين اللاعبين تاع هذاك جاي من هيه ولا هذاك جاي من هيه حتى درك. واش درك جات سهله باسكو ليكيب ما تاهلتش كاس العالم ودرك تبدا تحوس هذاك جاي من هيه وهذاك. وانا مانيش يعني كي نربحوا ما حناش لي مايور دو موند وكي نخسروا ما حناش كارهين لي جون كارهين الجزائر. لازم الاناليز تكون شويه بلو بروفيسيونيل كو الاناليز هذه اللي جات بالنسبه لي انا سي لاربر كي كاش لا فوري. انت كنت متاثر بزاف جوستومون بهذا الفرق بين المحليين والمحترفين ونهار صرا لو فامو تويت تاع الفيدراليه الجزائريه لكره القدم وين قالوا كاين دو كريتير جدد تاع سيليكسيون باللي ممكن لازم يوري اللاعب حبه للفريق الوطني وحبه يوري من قبل ما نستدعيوه. كان ان تويت من عندك وحتى دي ديكلاراسيون من عندك الحين ممكن نشوفوهم. فوالا كنت قلت بلي قلبي وجعني بلي سي با نورمال نهضروا كامل هذا الشيء وما كاش فرق بين محلي و فوالا فريمون كنت ريفولتي طحت في الارض بيناتنا طحت سي جيتي اسي طيح من الكرسي باسكو حنا عندنا حتى حنا عندنا والدينا يشوفوا لا تلفزيون كاينين ناس عندهم اون تريبون باش تهضر لازم تهضر باش تجمل الناس مش باش تفرق الناس. الوقت اللي عايشين فيه راهو ما يمكن نشوفوا المره اللي فاتت ومام سي اوكازيون اليوم بس واحد يزيد يعزي كاع لي فامي اللي كانوا في الطياره اللي طاحت. نعم مهما كان تتقاس عايش هنا ولا عايش لبرا ولا تتقاس. انا مانيش فاهم يعني قصد الناس ولا تاع هضره لا تحوس باش تجمل هذا شعب واحد. شعب جزائري شعب واحد وشفناه يعني حتى قبل ليكيب الاولى اللي جات باش تلعب ليكيب تاع فلان جاو من اي بلاصه. ماهيش يعني درك حتى الهضره اللي نهضرها انا خارجه من قلبي ماهيش هضره باش تقنع ناس وتقول لك ها وكاع باش نعجب ناس لا. Je suis convaincu de ce que je dis. فرق حتى الفريق الوطني جبهة التحرير الوطني كان جا من فرنسا يعني تخلق من فرنسا تأسس من فرنسا. وعلاه درك لازم نحوسوا يعني منين جاي الانسان ولا الشخص باش يعني يكون يزيد حاجه في الوطن. سي با امبورطون منين يجي المهم يزيدنا. انا انت المهم يزيد حاجه اون بلوس في ليكيب. Et on accumule la connaissance au lieu qu'on la divise. Et si ça ne marche pas, on analyse. On analyse concrètement واش خصنا ومع بعضنا ممكن on arrive à de meilleurs résultats que ce qu'on a fait jusqu'à présent. نعم. حنروح لجوهر الجمهور وحتى ممكن هل انت كنت معاهم عشت كامل هذوك التصفيات وحتى كاس العالم بعدها هل حسيت جوستومون شاو يقول عنتر ممكن فرق بين المحليين والمحترفين ولا تخلعت ممكن من الفيدراليه هذا الموسم لما دارت هذاك لو تويت وهذوك لي كريتير تفاجأت؟ tout d'abord حنا واش جوزنا ديك لا بيريود دو 2007 jusqu'à 2010 on avait des joueurs exceptionnels. صح. Des joueurs qui étaient vraiment motivés pour l'Algérie يحبوا بلادهم وكان l'état d'esprit positif.
C'est-à-dire tout le monde allait dans le même sens, c'est-à-dire respecter le staff technique, on travaillait d'une manière harmonieuse. jamais احنا ما عندناش هذا المشكل هذا ما عندناش jamais وعنتر هنا il peut confirmer jamais on a eu ce genre de problème تاع هذا من فرنسا ولا هذا au contraire d'ailleurs les joueurs كيما عنتر كيما زياني كيما بوقرة كيما مطمور ils nous ont aidés عاونونا بزاف في هذا السونس باسكو كي كانوا يجوا دي نوفو جوار اللي كانوا من هنايا من الدوري المحلي كانوا نشفى عنتر كان يبات مع حليش الاخر يبات مع الاخر هما اللي يروحوا هما يدومونديو باش يدخلوهم في لو جروب دونك جو بونس كو تو لو ميريت ريفيان aux joueurs et ils avaient beaucoup de respect envers le staff technique والحمد لله ربي وفقنا ورحنا كوب دافريك كوب دي موند avec une fierté et surtout le match تاع وندرمان هو اللي زاد جماع الجزائريين خاصه الجمهور الجزائري من اللي كانوا ليترونجي ولا هنا في الجزائر ولا بارتو دون الموند زاد وحد هذا الجمهور وانا نظن كل هذه الاشياء تقعد في التاريخ وتقعد كما قال عنتر كما درتوا انتم لولادهم ولولادنا ان شاء الله. نعم تفضل. وي محمد. كاين ناس يقولوا زعما كيشكوا بين المحليين واللاعبين الاجانب ماشي اجانب بلادهم هذه اجنبي صدر ماشي من البلاد. كاين حتى هنا في البطوله الوطنيه انا كمتفرج نشوفها هما يفرقوا بين فريق وفريق سيتادير واحد مين تكون فيه ديك الحاجه يشك في الناس كاين يفرقوا بين فريق من الغرب ولا من الوسط ولا من الشرق هما فيهم هذيك الحاجه سي بور سا يبغوا يتهموا الناس بها هذه كاين ديجا كاين واحد الفرق تعاني من الغرب ولا منا على حساب واحد اخرين يتهلوا فيهم عمون هذه صح يا الكلام هذاك نظن الكلام هذاك تاع مغترب ماشي مغترب صح باش يديفي بور ديفي لاتونسيون تاع بالك تاع لي زالجيريان اون فال لي ريزولتا سي بور سا نشوفوا الحوايج الصغار هذوك باسكو هذه حاجه نظن باللي راه هبطنا المستوى بزاف للتحت هذا كيما نظن باللي كيما هذا وجاي من هي مانيش عارف انا من اي بلاصه راه جاي بالك راه يحب الجزائر بالك اكثر من واحد يلعب في الجزائر اكثر من واحد له. انا جي لوكازيون لعبت كيلكو فوا مع عمار عمور اون ايكيب ناسيونال و ينجم يقول لك هو c'était pour nous il était plus âgé que moi on avait beaucoup de respect pour lui parce que lui il incarnait le respect. صح. Il peut te le dire comme des garçons comme Bilal Dziri aussi qu'on a connu que c'est des grands frères pour nous. صح. Et il n'y a jamais eu ça. Donc là où je suis d'accord avec lui c'est que صح هبطنا النيفو ومدينا فرصه للناس بس ما نخافوش من الكلام ما عنديش فرصه انا باش نهضر بزاف في لاتيرال الجيريان باسكو عندي الخدمه وكي نجي سي جو بو باسي ان او دو ميساج تفضل افيك بوكو ديميليتي مدينا القوه للناس باش تضحك علينا وين كنا احنا فايتينهم راك تحسها في فرنسا هذه يعني مش نحسها في فرنسا برك نحسها اون جينيرال نو باسكو عايش في فرنسا دونك كل واحد يعني اللي عنده مسؤوليه في السبور تاعنا مش غير في الكره لازم يدير ان با شويه باش واحد ما يخليش الناس تضحك على الجزائر هذه مسؤوليه مش مسؤوليه تاع بلاطو تلفزيون بلاطو اللي عنده بلاطو تلفزيون مدلو ربي ان شانس باش يهضر فيه لازم يهضر فيه بمسؤوليه وكلامه عنده ميزان والكلام لازم قبل ما يخرج من الفم لازم الواحد يوزنه. نعم اللاعبين المحترفين جوستومون من هذه الهضره من هذا لي كريتير من هذا لو تويت تاع الفيدراليه الجزائريه لكره القدم كاين لاعبين جزائريين الاصل كيما عوار تو راهم دركا يزيتيو اسكو ما لازمش نعاودوا نسيو نجيبوا هاد اللاعبين باسكو خوفناهم شويه نو. Je l'avais mis sur un tweet une fois. J'ai dit ce qui est dommage jusqu'à présent jamais قرينا ولا شفنا un projet sur 3 ans, sur 5 ans, sur qu'est-ce qui va devenir notre football. Ça nous concerne nous aussi, autant nous que le championnat local, et ça concerne aussi les jeunes اللي يلعبوا في فرنسا parce que les jeunes اللي يلعبوا في فرنسا كيما عوار ما استناش حتى ل 18 ans باش يلعب. Tout à fait. Parce qu'il y a des jeunes درك حنا نعرفوهم نشوفوهم il y a des cellules de recrutement. Qu'on peut avoir à 14 ans, tous les Algériens qui sont dans les centres de formation. صح.
كاينين الانيسياتيف تاع شغف وسعدان جوستومون اللي جابوا 8 لاعبين في لي جون دركا من درك. Mais c'est très bien. Il y a des façons de travailler. Moi, j'ai pas ما عنديش يعني des leçons à donner aux gens. أنا نخدم à mon niveau dans mon club, j'essaye de travailler comme je peux. Mais je pense que si on accumule les compétences, chacun il peut amener une idée. Tu peux remarquer peut-être des awar ou là, des fekir ou là, plus tôt. Et tu peux peut-être te rapprocher encore des familles. Et tu peux توصل روحك المنتخب تاعنا توصل روحك لون سيتواسيون وين عم بالك باللي يجي ليكيب ناسيونال باسكو يحب ليكيب ناسيونال. نعم. واذا انت ما بغيتش ميم في الوقت يكون ان فوسي بين لي جينيراسيون faut pas faire de différence. Il faut sélectionner les gens parce qu'ils ont envie de venir. نعم. Et celui qui veut pas venir, mais allez, c'est pas grave, faut pas le juger. Tout à fait. Il y aura Ça. quelqu'un parce qu'il y a toujours eu des garçons pour jouer pour le pays. C'est tout. صح محمد ماشي باسكو لاعب ما حبش يجي الفريق الوطني نقولوا هذا عليه حركي. سي سكي سفي ماتنون. لا تفضل. باسكو نعم. شوفي كاين احنا ناس مش مسؤولين. الهضره دي ماهيش مسؤوله وماشي تاع ناس مسؤولين صح معليش. دوك هذا اللي يجي من فرنسا هذا اللي يجي يلعب الجزائر في فرنسا يقولوا له انت ماكش فرنسي. يجي الجزائر يقولوا له انت ماكش ماكش الجزائري. ولا حبيت يروح هذا صح. لا حبيت يروح. جو بريفير نحيو الموضوع هذا نتغاضوا عليه كاع نخموا في مستقبل الفريق الوطني نبنيو احسن على اسس جديده. على اسس جديده خير من نهدموا. نعم تفضل فيليب. اختي نظن باللي هدايا ماشي مكتوب الشرق ولا غرب ولا ايميغري ولا كامل جزائريين سواء هو ولا النشيد من يحببك خير المشاكل وكامل الجزائريين. نعم هذاك صح. وعنتر يحيى كان يتكلم على محمد يضحك على شك تضحك. جبني كي هضره كتاع الاحزاب. انا عم بالي رئيس حزب فيني رئيس حزب. محمد حساني قال لي لازم نروح ما شكيتش حنخلوك نروح ولا ما يقبلش عنتر يديت لي بيرا ما نخلوكش تروح تزيد معنا هو يحكم اليوم. نشوفكم كاع وباش نروح نبغي نعيط. زيد. على بالك عندي بلاطو تورناج دروك مسلسل تاع رمضان راني قايل قلت لهم راه كاين كسيدون سيمين قلبت معاه تاع تبن قلب. ما مش عارفين باللي هنا غادي يشوفوا لي ميسيون غالب عنتر. عنتر كان يتحل قال لك هرب من الكويز. جماعه هرب من الكويس. لا شحال نقدروا نبطيو فيك. لا عندي عمو ويدخل لك ناسي. كان تكون